السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذه الحصة ديال اليوم ان شاء الله اللي غادي ندير فيها واحد لا بارتي صغيرة على لا ديغراداسيون ديال لي زورمون في لو موديول ديال لوندوكرينولوجي جينيرال. دونك على بركة الله، كيف ما كتعرفوا بلي عندنا دو تيب ديال لي زورمون. عندنا لي زورمون دو ناتور بيبتيديك، وعندنا لي زورمون دو ناتور ستيرويد. Les hormones de nature peptidique, ce sont des hormones hydrosolubles, c'est-à-dire qui déboursent seulement. Tandis que les hormones stéroïdes sont liposolubles, qui déboursent dans un milieu riche en lipides. Donc la dégradation des hormones, bien sûr, elle est pas les peptides, puisque les hormones peptidiques, puisqu'elles ont une action rapide par rapport aux hormones stéroïdes اللي عندهم une action longue، حيت كيتسانتيزاو وكيحتاج لواحد الوقت كبير عاد باش يديروا لاكسيون ديالهم. الشيء اللي كيخلي ان لي زورمون بيبتيديك دغيا كيديروا لاكسيون ديالهم ودغيا كيديغراداو. دونك لي زورمون بيبتيديك سون facilement dégradables, tandis que les hormones stéroïdes la dégradation ديالهم est difficile وكتحتاج لواحد المراحل. Donc les hormones, quelle que soit leur nature peptidique ou la stéroïde, après leur dégradation كترى ليهم l'élimination جوج ديال البلايص، soit l'élimination urinaire avec l'urine, soit l'élimination dans la vésicule biliaire. يعني l'élimination dans la vésicule biliaire، يعني داك الصفراء. C'est bon. Donc après leur dégradation كترى ليهم l'élimination dans la vésicule biliaire. Donc كيفما قلت لكم هاد لي زورمون بيبتيديك هاد لو شومان دغيا كيدوز، يعني لا ديغراداسيون اي l'élimination دغيا كيطرى عادي، ولكن لي زورمون ستيرويد تحتاج لبعض المراحل. دون لي زورمون ستيرويد نمثلوهم على هاد الشكل، قبل ما يطرى ليهم l'élimination تيدوزو بدو فاز. دونك قلت لكم الشيء اللي ما خلاهمش يكونوا facilement dégradables هما leur nature lipophile، c'est-à-dire hydrophobe، ما كيتشدوش لي زونزيم دو ديغراداسيون، ما كيتشدوش ليهم. خصهم حتى نهبطوا هاد لا كاركتيرستيك ديال ليبوفيل ونرجعوهم هيدروسوليبل، عاد يمكن لينا نديروا ليهم لا ديغراداسيون. دونك المرحله الاولى كنسميها لا فاز 1. لا فاز 1 اش كيطرا في هذه المرحله؟ كطرا فيها لوكسيداسيون. دونك كنرجع ار اش كنرجعو ار زائد ان اوكسيدون مزيان. سوا هاد لا موليكول ديالي غادي تنقص ليها هاد لا ليبو، يعني تنقص لو دوغري ديال هاد لا ليبوفيل مزيان. الا نقصات غتمشي دير ليليميناسيون، يعني غتمشي تإليمينا. الا ما بغاش تنقص هاد لو دوغري ديال لا ليبوفيل، الا ما نقصاتش بمعنى ان l'hormone كان تري ايبوفيل، فهمتي، كان تري ليبوفيل، غطرا العمليه الثانيه وهي لا كونجوغيزون. هاد المرحله الثانيه غطرا الى هاد l'hormone ديالي منين دوزتو في لا فاز 1 ما حولتوش للبولير، ما حولتوش الهيدروفيل. دونك لا كونجوغيزون هذا هو l'hormone ديالي، كان R زائد ان agent oxydant.
لا كونجيغيزون هي لا فاز جوج، هي لا فاز الثانيه، المرحله الثانيه. لا كونجيغيزون كتكون عن طريق بزاف ديال لي موليكول، عن طريق بزاف ديال لي موليكول. وفي واحد الطابلو الاستاذ راه دار لكم لي تيب ديال لي موليكول. حنا غنهضروا بزاف على لا كونجيغيزون افيك لو سولفات، يعني ار سولفات اولا ار ميثيل، يعني كونجيغيزون افيك ان ميثيل اولا ار غليتاتون ولا ما عرفتش. المهم كاينين لي مو تماك نديرو لاستيتيل. الا شفتو الطابلو راه تلقاو لي موليكول. هاد العمليه هادي غيسميها سولفو كونجيغيزون، هادي غيسميها لالكيلاسيون، وهادي غيسميها لاستيتيلاسيون. وبالتالي ضروري ملي غطرا لا كونجيغيزون غيكون لو ار زائد ان اجون دو كونجيغيزون غيكون هيدرو سوليبل، وبالتالي غطرا ليه دغيا غادي ديغراداسيون اي اليميناسيون. دونك كنتمنى نكون وصلت لكم الفكره، حيت هي راه صغيره، بارتيه صغيره، ولكن حيت طلبوني فيها في الواتساب، داكشي علاش درتها. الا بقات شي ملاحظه ولا شي حاجه قولوها في كومونتير، والله يوفقكم في الامتحان. الا خاصكم شي حاجه اخرى ما تنساوش تكتبوا لي في كومونتير، وانا نحاول نديرها في هاد الايام اللي عندكم ديال البريباراسيون. وبون كوراج وشكرا.